بعدك لا ده انا غايب بمزاجي. طب اركنوا ده انا جيت اقعدوا في البيت انا راجع عارفكم تاني. لما ما اجيبوا في رجوعي دي بس ان انا على كل نادي جاي معاك تخيب حبيبي كخ عبادي تعب معايا ده لساني. اللي انت نفسك تعديه انا مستنيك تجي بعديه. اخرك تلمحني من بعيد بس تبقى صاحبي مستحيل. هتاخد مني بالرجل هتاخد خط عليك هتاخد زي ما تحب بس ما تاخدنيش الوش. اللي اشتريتهم من غالي دول باعوا فيا بأرخص سعر. ما تزعلوش من أفعالي ده الكل فعل الخفاف. وعرفت أنا متأخر إن انتوا صاحبكوا تأخر. إن فيكوا كان قلب عليا على جرح كلها بتضايق. حبوني خير وسألوا لما جالي اللي متضايق يطلع وانا مالي. ماشي في طريقي مش شاغل دماغي حاسس الدنيا دي على مزاجي على مزاجي على مزاجي. الهلا فيك تختفي لما باجي على مزاجي. أنا مختلف عن الباقي. حبينا كل حبة من يومي وأنا استثنائي. أنا في أي حتة ألاقي أنت تكتب أخرى قدامي.